آثار الذنوب والمعاصي على الفرد والمجتمع. إن الذنوب والمعاصي لها عواقب وخيمة وآثار سيئة على الفرد والمجتمع، بل إن الحيوانات والجمادات تتضرر بسبب ذنوب ومعاصي بني آدم. فمن آثارها على الفرد أولا أنها سبب لحرمان العلم. قال الله تعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. ثانيا حرمان الرزق، ففي الحديث: إن الرجل ليحرم الرزق بالذنب يصيبه. ثالثا أنها سبب لتعسير الأمور عليه، فلا يكاد يتوجه لأمر إلا يجده مغلقا دونه أو متعسرا عليه. رابعا ظلمة يجدها العاصي في قلبه حقيقة ويحس بها كما يحس بظلمة الليل البهيم إذا ادلهم. قال ابن عباس رضي الله عنهما ملخصا لتلك الآثار: إن للحسنة ضياء في الوجه ونورا في القلب وسعة في الرزق وقوة في البدن ومحبة في قلوب الخلق، وإن للسيئة سوادا في الوجه وظلمة في القلب ووهنا في البدن ونقصا في الرزق وبغضة في قلوب الخلق. خامسا أنها تزرع أمثالها ويولد بعضها بعضا حتى يعز على العاصي مفارقتها، وأنها كذلك تضعف القلب عن إرادته وتقوي فيه حب وإرادة المعصية، وتضعف إرادته وحبه للتوبة شيئا فشيئا إلى أن تنسلخ من قلبه إرادة التوبة بالكلية. قال الله تعالى: وجزاء سيئة سيئة مثلها. سادسا سبب لهوان العبد على ربه وسقوطه من عينه. قال الحسن البصري رحمه الله: هانوا عليه فعصوه ولو عزوا عليه لعصمهم. سابعا تورث الذل، ذلك أن العز كل العز في طاعة الله، وقد كان من دعاء بعض السلف: اللهم أعزني بطاعتك ولا تذلني بمعصيتك. ثامنا ومن آثار السيئة أنها إذا تكاثرت طبع على قلب صاحبها فكان من الغافلين. وفي الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن المؤمن إذا أذنب ذنبا نكت في قلبه نكتة سوداء، فإذا تاب ونزع واستغفر صقل قلبه، وإن زاد زادت حتى تعلو قلبه، فذلك الران الذي ذكره الله عز وجل: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. وقال بعض السلف في الآية السابقة: هو الذنب بعد الذنب. تاسعا أنها تدخل العبد تحت لعنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإنه لعن الواصلة والمستوصلة والنامصة والمتنمصة، ولعن آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهده، ولعن الراشي والمرتشي، ولعن العاق لوالديه، ولعن من ذبح لغير الله، ولعن من غير منار الأرض، وغير ذلك مما جاءت به الأحاديث الصحيحة. عاشرا أنها تتعدى إلى غير مرتكبها، فليست مقصورة على العاصي فقط، بل إن آثارها متعدية إلى غيره من جيرانه ومن يعيشون معه، بل وحتى لها تأثير على الأرض التي يعيش عليها، ولها تأثير على الحيوانات والجمادات أيضا. فمن آثارها على المجتمع عامة أنها تحدث في الأرض أنواعا من الفساد في المياه والهواء والزرع والثمار والمساكن. قال تعالى: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. ومن آثارها على المجتمع عامة أنها سبب من أسباب الخسف والزلازل. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: في هذه الأمة خسف ومسخ وقذف. فقال رجل من المسلمين: يا رسول الله ومتى ذلك؟ قال:
إذا ظهرت القيان والمعازف وشربت الخمور. ومن آثار الذنوب والمعاصي على المجتمع أن شؤمها وضررها ليس مقتصرا على العاصي فقط، وإنما متعدي إلى غيره من الجمادات والحيوانات. قال مجاهد بن جبر: إن البهائم تلعن عصاة بني آدم إذا اشتدت السنة وأمسك المطر، وتقول: هذا بشؤم معصية ابن آدم. ومن آثارها على المجتمع أنها سبب للتمزق والتفرق والاختلاف. قال تعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وقال تعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون. أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون. أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.